السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحه والعافيه، فرحانين ناشطين ان شاء الله، ما خاصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في القناه اللي هي قناتي وقناتكم. تنقول لكم مرحبا والف مرحبا. مرحبا بكم خوتي كاملين، مرحبا خواتاتي وخوتي، مرحبا بكم في اي مكان اي بلاصه كنتو، مرحبا والف مرحبا. شرفتوني ونورتوني. ومرحبا بصحاباتي وخواتاتي والامهات الغزالات الفنات اللي متبعتني، ومرحبا حتى بخوتي اللي تيتابعوني. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم فيديو جديد ووصفه جديده. والوصفه تاع اليوم صالحه للكحه، للسعال الشديد او ضيق التنفس، كذلك التهاب الحنجره والنزلات تاع البرد يعني الزكام. اليوم غادي نشارك معكم هاد الوصفه، راها ممتازه ومجربه، والمفعول ديالها اش غادي نقول لكم اقوى من اي دواء في علاج نزلات البرد، الزكام، ضيق التنفس، التهاب الحلق. بزاف تاع الناس يعانيوا من هذا المشكل هذا في هذا الوقت تاع البرد، والاكثريه في هذه الفتره هذه. واليوم ان شاء الله غادي نعطيكم هذه الوصفه، راه مجربه مني انا شخصيا. راه سيروا يا البنات، اش غادي نقول لكم، والله العظيم وجربتوه حتى غادي تعجبكم النتيجه ديالو. والمكونات ديالو سهله ماهله ورخيصه. راه من اول استعمال ان شاء الله غادي تشربوه غادي يعطيكم واحد النتيجه. وهذا السيرو راه ما تيخليش سبحان الله الزكام، راه انتيبيوتيك طبيعي. راه غادي تحسوا ان شاء الله بالراحه، وغادي يخلصكم من التعفنات اللي تتكون في الصدر ديالكم، وكذلك يعالج جميع المشاكل تاع البرد. وهذا السيرو راه صالح للاطفال الصغار والكبار، يعني كل شيء يشربوا، نساء ورجال. وكذلك صالح حتى للرضيع، حتى للرضيعه اختي تقدري تعطيه هذا السيرو. راه المكون ديالو طبيعي، راه ما فيه لا مواد حافظه لا حتى شي حاجه. تنتمنى يا البنات تجربوا ان شاء الله هذا السيرو وتشوفوا المفعول ديالو، وتجربوا ان شاء الله وترجعوا لي في التعاليق. وهذا السيرو راه دقه بطله للسعال. تنتمنى دابا تكملوا لا فيديو وتنوضوا تقادوه، راه ساهل ماهل، الطريقه ديالو سهله، وكذلك المكونات ديالو بساط، ولكن النتيجه ديالو راه الروعه الروعه الروعه. غير هي الله يعطيكم الستر. تنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو قدر المستطاع، لحقاش كاينين بزاف تاع الناس يعانيوا من هذه المشاكل هذه ومحتاجين لهذا السيرو. الله يجازيكم بالخير، والله يجعلها في الميزان تاع الحسنات ديالكم. وتنتمنى دابا ديروا لي واحد اللايك وتكثروا اللايكات باش يطلع لا فيديو وتعم الفائده ويستافد الجميع ان شاء الله. ودابا ما نطولش عليكم، ندوزو نتعرفوا على المكونات والطريقه تاع هذا السيرو. بسم الله وعلى بركة الله. بالنسبة للمكونات، مكونات سهلة وبسيطة واقتصادية وفي متناول الجميع. وأول مكون اللي غادي نحتاجو ليه في هذا السيرو هو خدنجال. أيها البنات، خدنجال اللي هو هذا، الناس اللي ما تعرفوش ها هو. المهم راه كتمشي لعند العطار وكتقولي لي عطيني غير 3 تاع الدراهم، راه كافية، يعني 3 دراهم تقدر دير لك 2 تاع المرات. المهم انا خديت 3 تاع الدراهم كما تشوفوا معايا، غندير منه 2 تاع المرات، يعني 2. فاش غادي يتسالى ليا السيرو غنرجع نعاودو. غادي ناخذ اخواتاتي هذا خدنجال، غناخذ منه غير 3 العويدات حتى 4، وغادي نغسلوه مزيان مزيان قد ما لقيتوه غسلوه. المهم انا غنغسلو شي 3 المرات هكا. غادي نغسلوه، غادي نخوي داك الماء ديالو، نعقب ثاني نعاود نغسلوه ونخوي الماء ديالو. المهم غنبقى نغسل فيه حتى نحيد ليه داك التراب اللي تيكون فيه. وخدنجال راه مفيد بزاف بزاف، راه فيه بزاف تاع الفوائد، راه علاج طبيعي للكحه وللسعال، النزلات تاع البرد كاملين البنات. هاد خدنجال سبحان الله راه فيه بزاف تاع الفوائد. وإلا درتو معايا هاد السيرو ان شاء الله راه غادي يعطيكم واحد المفعول سريع، تينقي لكم الصدر ديالكم من دوك التعفنات، وكذلك تيحيد داك السعال وتيحيد ديك البحه اللي تتكون عندنا في الحلقه ديالنا. غير هي الحاجه اللي غنقول لكم دائما، الحاجه اللي غادي نشربوها ضروري ما تغسلوها مزيان مزيان. ودابا غادي ناخذ واحد الكاسرول كما تشوفوا معايا، غادي ندير فيه داك خدنجال اللي غسلنا، وغادي نضيف ليه واحد 2 كيسان تاع الماء، وغادي نديرهم فوق النار ونخليهم يطبخوا ليا مزيان مزيان. قد ما طبخوا قد ما داك الخدنجال تيطلق لنا الفوائد ديالو، وضروري ما غادي نغطيوه، غادي نغطيوه باش دوك الفوائد ديالو كاملين ما يطيروش لينا. المهم ها هو خواتاتي كما تشوفوا معايا، انا خليته تيطبخ مزيان مزيان حتى تينقص لنا داك الماء، ما تيبقاش دوك 2 كيسان تاع الماء، يعني غادي يبقى لنا تقريبا كاس تاع الماء اللي غادي يبقى لنا فيه.
وكذلك دوك الفوائد تاع خدنجال غادي تلقوا لنا في داك الماء. صدقوني هذا السيرو راه رائع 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 بزاف بزاف. تنتمنى تجربوه ان شاء الله وتشوفوا النتيجه اللي غادي يعطيكم. راه غادي ترجعوا غادي ترحموني. انا راه ما بغيت منكم الا دعوات الخير. غير هي ما تنساونيش اخواتاتي من واحد اللايك، الله يعطيكم الستر، وكثروا اللايكات باش يطلع لا فيديو. راه كاينين الناس بزاف بزاف محتاجين بحال هاد الوصفه هذه، ويطلع لا فيديو يستافد الجميع يا ربي. ودابا كما تشوفوا معايا اخواتاتي، راه قد ما خليتوه فوق النار قد ما داك خدنجال تيطلق لنا الفوائد ديالو في داك الماء. وكذلك اللون تاع الماء تيتغير، تيولي باللون الاحمر. ودابا بعد ما نقص لينا داك الماء وكذلك طلق لنا الفوائد ديالو، غادي نطفيو عليه النار وغادي نمشيو نصفيوه بشي صفايه. المهم غادي نستخلصوا غير الماء تاع خدنجال فقط. ودابا اخواتاتي هذا هو القوام ديالو. شوفوا كي تيجي اللون ديالو، يعني تيولي لون احمر، يعني داك الفوائد تاعو كاملين طلقوا لنا في داك المحلول. وغادي نردوه في نفس الكاسرول، في نفس الكاسرول اخواتاتي غادي نردو داك المحلول وغادي نضيفوا ليه 4 المعالق تاع سكر سنيده. المهم اخواتاتي انا درت فيه 4 المعالق تاع سكر سنيده وجاني هو هذاك. نتوما الا بغيتو تنقصوا السكر تاع سنيده نقصوه، او الا بغيتو تعوضوه بالعسل عوضوه. المهم انا درت 4 المعالق تاع سنيده، جاني بحال شكل السيرو، بحال شكل تاع السيرو اللي تيتباع في لا فارماسي. الا ذقتوه ما غاديش تصدقوا انكم نتوما اللي مصايبينه في الدار. ودابا غادي نحرك هاد المكونات مزيان وغادي نرجعهم فوق النار. ودابا خواتاتي غادي نبقى نحرك مزيان مزيان حتى تيذوب ليا داك السكر سنيده كامل، يعني تيرجع ليا السيرو. خاصكم تكون يديكم في يد المعلقه وانتم كتحركوا. والسكر البنات راه هو اللي كيرطب لنا الحلق وما تيخليناش ديك البحه عندنا في الحنجره ديالنا. المهم اخواتاتي غادي نبقى بهذه الطريقه هذه انا تنحرك وداك السكر تاع سنيده كيذوب. صدقوني راه الا درتوه ان شاء الله غادي يعطيكم واحد النتيجه، وغادي ترجعوا غادي تكتبوا لي في التعاليق. راه سيرو من اروع ما يكون البنات، راه احسن من السيرو تاع لا فارماسي. يعني المكونات ديالو طبيعيين وتديروه على يديكم وتتعرفوا اشنو درتو. وهذا السيرو كما قلت لكم اخواتاتي راه تقدروا تعطيوه حتى الوليد اللي كيرضع، يعني راه ما غادي يضرو ما غيدير ليه حتى شي حاجه. والمهم الكره عندكم جربوه حكموا وردوا عليا الخبار. ودابا بعد ما تيذوب ليا داك السكر سنيده وتيرجع ليا على شكل سيرو، شوفوا يا البنات القوام ديالو كيفاش داير. دابا اخواتاتي غادي نخليه حتى يبرد مزيان مزيان. شوفوا القوام ديالو، وراه قد ما هو تيبقى يبرد قد ما تيعقد واحد شويه. كيف ما قلت لكم راه تيجي بحال الشكل تاع السيرو اللي تيتباع في لا فارماسي. راه الا ضقوا عندكم شي حد راه مستحيل يصدق بلا نتوما اللي صايبتوه في الدار. كيف ما قلت لكم راه المذاق ديالو راه تيجي بحال الشكل تاع السيرو. اقسم بالله راه انا درتو وجربته لوليداتي ودرتو معاكم. المهم اخواتاتي غناخذ واحد القرعه اللي تنكونوا غاسلينها ومعقمينها مزيان مزيان. المهم هاد القراعي راه تيكونوا في السيرو اللي تيتباع في لا فارماسي، تنشدهم فاش يسالي لي هكا السيرو تنشدهم وتنغسلهم وتنعقمهم وتنخليهم وفين ما بغيتهم كنلقاهم. ودابا بعد ما برد لي السيرو غادي نخويه في ديك القريعه كما تتشوفوا معايا، وغادي يصبح عندنا سيرو جاهز للاستعمال. وهذا السيرو خواتاتي تقدروا تحتفظوا به غير في الباب تاع الثلاجه، راه ما غادي يضيع ما حتى شي حاجه. وهذا السيرو كما قلت لكم تقدروا تعطيوه حتى الوليدات الصغار الكبار النساء رجال كل شيء يشربوا هذا السيرو. يعني راه المكونات ديالو طبيعيين ما فيهم حتى شي حاجه حتى شي مواد حافظه ما فيه. وسمحوا لي راه مشى ليا المقطع فاش خويته في المعلقه باش تشوفوا القوام ديالو كيفاش يجي. صدقوني راه الا درتو قلت لكم راه غادي ترحموني عليه وغادي توليو مدمنين عليه. فين ما شفتوا شي واحد مريض بالسعال غادي تعطيوه هذه الوصفه ان شاء الله. وهذا السيرو تقدروا اخواتاتي تشربوه بمعلقه كبيره في الصباح قبل الفطور، وكذلك معلقه كبيره قبل الغداء ومعلقه كبيره قبل العشاء. يعني راه ساهل ماهل والمكونات ديالو جد بسيطه، غير هي نوضوا ديروه وما تعكزوش وجربوه وردوا عليا الخبار. كيف ما قلت لكم الكره عندكم جربوه حكموا وردوا عليا الخبار في التعاليق باش ان شاء الله يشوفوا الناس التعاليق ويزعموا ويديروه. المهم اخواتاتي هذه هي الوصفه تاع اليوم، تنتمنى يا ربي تنال الاعجاب ديالكم وتنوضوا ديروها. غير حيدوا العكز، راه العكز هو العدو تاع الانسان. والله يشافي ويعافي كل من هو واحد مريض يا ربي. ودابا بسلام عليكم، الفيديو جديد ووصفه جديده.